سلام سلام زقلوجاتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا رب العالمين. كما نعرفوا ان شاء الله ما بقاش رمضان، بقى اسبوع وفقط، وريحته راهي حتى للنيف، يعني خلاص قربت. الناس راهي تقضي، الناس راهي تخمل، الناس راهي تطيح وتنوض، والله المستعان. كما تعرفوا انا كنت ندير ال ménage العميق، عندي سمانه ملي درتو، والان حبيت نديرو يعني حاجات خفاف بقاولي كيما تسياق، تفريشه، يعني حاجات خفافه وتعرفوا يعني الشغل اليومي ونزيدوا له لمسات. donc فتحت الطاقة بعد ما نضت مع الصباح، لقيت باللي الريحة حبس يا البنات. Donc انا مادام حبس الريح راح ن profiter باش ندير ال ménage تاعي هذاك الخفيف اللي قعد لي. فتحت الطاقة خليتها تتهوى، الله الله كيما شفتوا الشميسه كانت طاله، ورحت ندير كما نعرفوا كامل الجزائريين، يعني نديروا قهوة نقعدوا راسنا. شوفوا انا ما نشربش قهوة كحلة، mais نحب يعني الحليب تاعي كي نجي نشربو قهوة حليب، يعني تكون قهوة جديدة، راكو تعرفوا تجي فيها الريحة وتجي. ما نحبش ندير القهوة البيته ولا حندير هذيك الشوكولا تاع البودره. Donc نحب قهوة نطلعها بيدي الله الله مع الصباح ونشم هذيك الريحة ونقعد راسي. هنا راني في الكوزينة البنات، شوفوا الكوزينة راني صابغتها، mais ال potager مازال. اذا راكم تلاحظوا بلي ال potager تاعي مازالوا ما ماوش يبان fini. Donc انا الحيوط مزية كملت صبغتهم، يعني حنصور لكم la finition مع الاخر روتينات. وكما تعرفوني انا ندير يعني ندير روتينات وندير وصفات، ندير يعني مملحات ندير. Donc اللي مازال ماشي متبعني في الانستغرام يروح يشوف الانستغرام ستوريات تاوعي، الوصفات اللي نحطهم دائما. وهنا راح نشارك معكم بعض المشتريات مواد التنظيف اللي كانوا خاصيني باش نبداو ال ménage تاعنا. كنت تعرفوا يعني حنا لازم نشرو كلش كي نجو نقو، sinon ما تنفعنا حتى حاجة نخدموها. انا وحده يعني خليت حتى شريت كلش باش نض درت كملت ال ménage تاعي اللي بقى لي باش يبقى لي غير القضيان. Donc شريت هذاك معطر الجو، شريت الفليطوكس، شريت منظف تاع الماعن، شريت هادو نشاشف صانيبو، شريت هاد lave-mains كانوا خاصيني خلاص لي زوج ب18,000 وريحتهم بزاف شابه وهايله ويرغوي وينقي. شريت balai. انا شوفوا كل ما يكونوا زعما ال balai نشوفوا خسر لي غير شوية نشري واحد اخر. شريت تاني ال coton-tige حاشاكم، وشريت هادوما تاع رمضان راح يعني نشارك معكم في الاخير. Donc هنايا نروحو la chambre. شوفوا انا la chambre تاعي اللي كان يتبعني في فيديوهاتي القدم كامل في قناتي، انايا شوفوا كنت نرحل، يعني ما كنتش نقعد في دار وحده. Donc تخسر لي كامل la chambre تاعي كامل تخسرت، يعني بقى لي غير البونك. شوفوا عندي chambre تي صغيرة، الخزانة ما تكفينيش اصلا وين نحطها. Donc شريت خزانه قيسي وقيس ولادي قيس الزوج تاني. Donc قلت بيدما ان شاء الله يفرج عليا ربي بدار ويكون عندي لي تسع وندير chambre. Voilà. Donc اول حاجة نحيت هذاك كيما شفتوا داك المطرح نفضتو خليتو كامل خرجتو للساحه يتهوى، ومن بعد عاود دخلتو ونفض تاني كامل الفراش. نحيت هذاك ال rideau اللي شفتو هذاك ال violet اللي وريتو لكم، كنت عارفو مع الغبابر باش نركب واحد جديد. هنا تاني في الارضية هذه قبل ما نبدا نسيق درت هذاك المنظف. شوفوا يا البنات نحالي حاله دبوغيه صفوريه، الارض رجعت يعني تبرق. هنا راني نوزع فيه غير بال balai هكا باش كامل يدخل كامل بين ال carrelage تاعي وينحي لي كامل حاجة صفوريه تاع les taches يولي جديد. هنا ما رانيش نحك، يعني راني نوزع فيه برك. ومن بعد كي وزعته كامل خليته حوالي شوفوا واحد 10 دقائق، رحت يعني قسمه خدمت شغلي جهة واحدة اخرى وعاودت وليت ليه. رميت عليه الماء سخون. شوفوا هنا ماشي سخون بزاف، الماء سخون المهم باش يتفاعل، يعني باش الماء هذاك سخون يتفاعل مع هذاك ال produit. وزدت شوية تاع الايزيس تاع الماعن وبديت نحك. شوفوا يا البنات كيفاش الماء هذاك راه يبان صفر، يعني هنا تعرفوا باللي المفعول هذاك تاع ال produit يعني خرج صفوريه les taches الارض يعني نقاها. قعدت نحك كامل بال balai والماء السخون هكذا والايزيس. حسيت هذيك الرغوه معفنه يعني مسخه، حسيت روحي ما كنتش كاع نسيق من قبل، ما كنتش كاع نمسح ونقي. وانا ربي اللي عالم. يعني كنت تشوفوا يومين، كي نكتر 3 ايام نمسح، mais كنت عارفوا مع الريحة هذاك اللي ناضو، يعني كان داير حاله ما تقدريش حتى انك تفتحي الباب ولا تفتحي الطاقة. شوفوا اذا فتحتوا الطاقة، الريح، البرد، يعني كنا غير انا كنت غير نصلح ونمسح، ما نكذبش عليكم كنت منين داك نمسح حاجة خفيفة هكا، زعما تسيح لي كاش حاجة ولا تسيح لي ولا تطيح لك حاجة في الارض. donc هنا قربت لكم شوفوا كيفاش تنحى. انا ما كانش هكذا، كان شوية مدبوغ، surtout هذاك الابيض اللي في الطرف كان يبان كحل. دوكا شغل تنقى، وجبت كامل بال frottoir وعاود رشيت الماء مليح، والماء هذاك ما عندي ما نوري لكم فيه، يعني كان في حاله، ورميت الماء كامل. شوفوا الماء هذاك كيفاش راه يبان. وهنا حكيت ورميت الماء سخون باش جبت يعني بال frottoir، ومن بعد باش راح نمسح. ومع راني حله الطاقة كانت الارض بالخف تنشف لي، يعني سهلت لي انه الامور ما تزرسقتليش، عفوا يعني الدار ما تزرسقتش كامل هكا بالماء، ولا كانت بالخف تنشف. كنت حله البيبان تواقي، يعني الهواء كان يدخل، الله الله حسيت بلي الدار تخرجت كاع منها الطاقة السلبية، حسيت بلي اتهوات كامل. donc هنا درت الماء دافي، رميت صانيبو، كثرت لانه الصانيبو هذا شوفوا ريحته بزاف شابه، وقد ما تكثري ريحته صح تجيك قاطعه، بصح ماشي ديك اللي توجعك في الراس ولا تحسيها زعما تصرعك. donc ننصحكم به هذاك الصانيبو. شوفوا بعد ما نشفت كامل حالتي ونشفت كامل، donc راني بديت نغلف في البنك تاعي، زعما درت لكم هذيك اللمسة السحريه كيفاش يكون وكيفاش يولي. المهم درت ال housse تاعي الحمار، زدت درت هذا الاخر. شوفوا يعني انا comme par hasard درت هذا الشهرة وطاحت مع عيد الحب زعما. وزدت درت هذا ال rideau. شوفوا هذا راه في ال doré برك، الاضاءة ما راهيش مليح، هو جاي blanc وجاي بال doré، يعني بزاف شباب. دوك تشوفوا مع الاخر كي ندير ال rideau تاعي هذاك تاع رمضان بالضو كيفاش يبان شباب. وصلت هذا المقطع نقول لك ما تنسيش ديري لي هذاك ال j'aime، على بالي بلي نتوما تنساو، donc ما خسرتي والو، ديري لي داك ال j'aime وديري لي هذيك المتابعة وفعلوا لي الجرس، هو المهم باش اي فيديو نحطو راح يلحقكم كامل فيديوهاتي. انا راني ندير في المخايط، بقاو لي لمسات اخيرة. imaginez هاد الشهرة يا البنات عندها واحد 6 سنين ولا، وقاعدة هي يعني كل ما نغسلها تقعد جديدة. هنا تعرفوا بلي نوعية ال qualité تاع الحاجة كي تشروها غالية ماشي خسارة، تقعد لكم سنين ومنين، donc تقعد شدت لكم، تقعد تبان جديدة. donc فرشت هادوك les tapis تاوعي كيما شفتوا، وهنا هذه هي la finition تاعنا. شوفوا كنت عطرت كامل الحالة، يعني راحة نفسية، تشموا ريحه النقا، ترتاحوا، تحسوا بلي بدلتوا جو، تنقات عليكم الدنيا، الطاقة السلبية هذيك كامل تروح من الدار، تفرحوا بهذاك الجو، يعني ما شاء الله. وقلت لكم علقت هذاك ال rideau تاعي كيما شفتوا راه شاعل الضو الله الله، وشعلت ال télé، درت لكم رمضان كريم باش يزيدكم هكا جو ولمسه يعني رمضانيه. شوفوا صدقوني راكم رايحين تريحوا نفسيا، يعجبكم الحال، نتوما كبار يعجبكم الحال. يا عادك انا وليدي صغير شاف هكا ضواوي والحالة تبدلت، يعني فرح وعجبته الحال وعجبو الحال. Donc هذه هي لمساتي الاخيرة، خلاص c'est bon. ال chambre تاعي راهي نقية، راهي منظمة، ما عندي ما نبدل فيها، ما عندي ما نغير فيها، كلش راه مخمل فيها. خزانتي راهي منظمة ونقيه، كنت شاركتكم في فيديو اللي فات، اللي ما شافش يروح يشوفوا كيفاش نظمت خزانتي، كيفاش طويتها ورتبت كامل صوالحي. Donc علاش قلت لكم انا à chaque fois خدموا حاجة، à chaque fois خدموا كل يوم، ديروا حاجة، ديروا حاجة حتى تلقاو روحكم كملتوا، يعني ما تروحوش تضغطوا روحكم في نهارك وديروا زعما تقولوا ندير كلش. Non، هي بالك صح تقدروا في نهار ديروا كلش، mais راكم رايحين تهلكوا صحتكم وراكم رايحين تعياو. Donc بقى لي صالو البنات، راح نشارك معكم روتين الجاي ان شاء الله عن قريب. ثاني حنظمو، حنسيقو، نفرشو ونوري لكم الصالو تاعي النهائي كما وريت لكم la chambre، غير لمسات خفيفة. وهنا البنات جيت نوري لكم هاد القماش اللي يدير 25,000 المتر وخرج جديد وشباب. وشوفوا يلم الوسخ، يعني شوفوا ما يبانش فيهم les taches، ما يبانش تاع كوزينه. Donc انا شريت 3 مترات. يعني حسبوا في المتر 25000 شحال رخيص وشباب البنات، وجاي هذاك القماش المليح اللي تحسوه زعما خشين وشاد روحو. شوفوا هنايا تستفادوا فيه بزاف، 3 مترات حيدي لكم حاله. انا دار لي زوج les panneaux في الطاقة تاع الكوزينة، زوج مترات rideau من تحت ال potager تاعي ويجي مكمش، يجي بزاف شباب. ودار لي زوج طراشن كبار، imagine هذوك طراشن الكبار تخطوا بهم، يعني كي ديروا الكسرة، ديروا المطلوع، ديروا راكو تعرفوا تسحقوهم بزاف. وزاد لي زوج حشيات اللي راني رابطه بهم هادوك les panneaux. يعني شوفوا 3 مترات وزيد رخيص راح يدير لكم حاله. donc ننصحكم انكم تستغلوه اذا لقيتوه وشروه. وهنا وصلنا لنهاية la vidéo تاعنا البنات، نتمنى تكون عجبتكم الفيديو تاع نهار اليوم، عجبكم الروتين تاع نهار اليوم. نتمنى ديروا لي هذاك ال j'aime وهذيك المتابعة و à d'autres vidéos. سلام.